لماذا الإسلام؟ هل عبدنا الله على جهل؟ سؤال يطرح نفسه ولا بد من جواب. لماذا أنا مسلم؟ لماذا هو أو هي مسلم أو مسلمة؟ لماذا لا نعتنق أي من الديانات الأخرى؟ مثلا ديانات سماوية، ديانات أخرى هندوسية أو سيخية، بوذية أو بهائية. يوجد آلاف الديانات، لماذا لا نعتنقها؟ هل الإسلام فقط هو الصحيح؟ أليس لكل شخص طريقته في التواصل مع الله؟ هل يوجد إله أصلا؟ لماذا الإسلام؟ لا تقلق، اليوم يأتيك الجواب لتقتنع وتعمل ليوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الرحمة المهداة للعالمين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وبعد، فإننا بفضل الله وتوفيقه سنتطرق اليوم إلى تثبيت العقيدة، وأيضا نشر الرسالة الحقيقية إلى أصحاب العقول، والسلام على من اتبع الهدى. ونبدأ بالتدريج. أولا، هل يوجد إله للكون؟ بالتأكيد، من صنع هذه المجرات التي تقدر بالملايين، التي تحتوي على نجوم بالملايين، التي تحتوي على كواكب بالملايين، التي نعيش على كوكب واحد منها يحتوي على بشر بالملايين، يحتوي على الخلايا المرتبة ترتيبا دقيقا، وكل منها يقوم بوظيفته دون كلل أو ملل أو خلل. إن لهذا التنسيق الدقيق وهذا التكامل لقوة غير طبيعية لا تحتمل الصدفة. فالصدفة لا تأتي بشيء متناسق ولا دقيق إلى حد يصل إلى دقة تركيب نملة أو حتى ورقة شجر. لا بد من عظيم، هو من أوجد الكرسي، الذي صنع في المصنع، الذي قطع الشجرة، الذي خلق البذرة، الذي أنبت الشجرة. لا بد من خالق. التفسير الوحيد لكل هذا هو الخالق الذي خلق كل هذا الكون الواسع الدقيق المتناسق. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يعقلون. والإنسان الذي يحير العلماء، الذي فيه أشياء تدل على عظمة الصانع له، الخالق لهذا الإنسان، وهذا الخالق هو الله الذي أوجد كل شيء. هو من خلق الإنسان والكون والأشجار والأنهار وسخر الليل والنهار، هو الله العزيز الجبار. وفي طريق وصولنا إلى الخالق نبحث عن كلامه، ماذا يقول؟ هو من خلقنا، لابد من أنه وضع كتيب إرشادات أو علم شخص ما ينبغي نحن كمخلوقات أن نفعل. وهنا تبدأ دوامة الديانات، فكل ديانة تدعي أنها هي الصواب، وأنها الطريق إلى الخالق، أنها هي الطريق إلى الله. ولكن هنا سؤال، ألا يمكن أن تكون مثلا طريقتين من هذه الطرق صواب؟ أو مثلا كل هذه الطرق توصلنا في النهاية إلى الإله؟ والمقصود بالطرق أي الديانات. في الحقيقة الإجابة هي لا. لا يمكن أن تكون كل الطرق تؤدي إلى الخالق، أو طريقتين يؤدون إلى الله. لا بد من أنه طريق واحد فقط، والعلة الأولى أو المباشرة لاختلاف الطرق تماما عن بعضها، لاختلاف المناهج، لأن هذا الطريق يختلف عن هذا الطريق، لأنهم لو كانوا متشابهين لما كانوا ديانتين أصلا، بل قلنا عنهما ديانة واحدة. إذا لابد من وجود طريق صحيح للخالق، للإله، إلى الله. وأيضا لأن كل ديانة تمحي الديانة الأخرى. فمثلا في اليهودية الديانة المسيحية خاطئة، والمسيحيين في اعتقاد اليهود مبتدعين كفرة على حد قولهم. وكذلك المسيحية تؤمن بأن من لم يتبع تعاليمها كافر بنصوص صريحة في كتبهم. وهكذا إلى كل الديانات. وإن وجدت بعض ديانات الخلط فلا يمكن أن تكون صواب، لما ذكر في العلة الأولى، وهو استحالة وجود أكثر من طريق صائب، لأنه في هذه الحالة لكانوا نفس الطريق وليس طرق مختلفة. هنا سؤال يطرح نفسه، كيف نعرف الطريق الصحيح أو الصواب إلى الله؟ لابد أن الله يعلم الغيب، ويعلم أن الفاسقين سيبتدعون طرقا يزعمون أنها تؤدي إلى الله وينسبوها له، وهو القادر على أن يبين للناس الطريق الصواب من الخطأ. ولذلك تجد في كل منهج حجة أو دليل يدل على صدق هذا المنهج، وإلا إن كان بلا دليل فلماذا نصدق أنه من عند الله وليس من بعض الناس الذين يريدون ضلال الناس وهلاكهم؟ لذلك نبحث في الأديان عن دليل كل دين على أنه من عند الله وأنه منهج الله الصواب. ويمكننا أن نبحث في العديد من آلاف الأديان ونجد دين يحتوي على حجة ودليل أنه هذا منهج الله، وأنه طريق الوصول إلى الله تعالى، وأنه يؤكد فكرة أن الله واحد. وهنا سؤال، لماذا إله واحد فقط؟ ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. أي أن لهذا الكون إله واحد فقط يتصف بالقوة التي لا مثيل لها، وأيضا ليس لهذا الخالق مسبب، لأن لكل شيء سبب، وفي النهاية يجب أن نصل إلى شيء بدون سبب، وهو المسبب، وهو الله تعالى.
وهنا نجد أن الدين الوحيد الذي يتطابق مع هؤلاء الصفات دين يوحد الله ذو القوة العظيمة، وأن الله ليس له مسبب، لم يلد ولم يولد ولا يوجد في قوته أحد، هو دين الإسلام. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وإذا قمت بالبحث عن أصل كل ديانة مثلا، فهناك أصول تجمع مجموعة من الديانات مثل الربوبية أو الألوهية وهكذا. وفي حالة بطلان أي أصل من أصول الديانات المشتركة في نفس الأصل، فلا حاجة لإبطال كل كذب هذه الديانات، لأن الأصل نفسه هو كذب وهو صلب الديانة نفسها. مثلا أصل الإلحاد عدم وجود إله، ونسأل هذا الشخص إن كان لا يوجد إله أثبت ذلك، فكما كنا كون بهذه الدقة وهذا التناسق لا بد من وجود خالق له، وهذا هو الشيء المنطقي. المنضدة من أين أتت؟ من الشجرة، بسيطة. ونحن من أين جئنا؟ من آبائنا وأمهاتنا، ومن خلق آباءنا وأمهاتنا هو الله، من خلق الجنين في بطن أمه وألهمه الحياة والروح بعد انعزال كل شيء عنه، من أوصل له الحبل السري، من نفخ فيه الروح. من الطبيعي أنه الله. إذا الله موجود والإلحاد كذب. مثلا اليهودية، هم يؤمنون بالقومية وأنهم شعب الله المختار. كيف لله أن يختص قوما قليلين من بين مليارات البشر فقط ليكونوا عباده؟ أخلقنا الله ليعذبنا؟ ناهيك عن الأخطاء العلمية التي لا توجد في كتاب من عند الله، فالذي خلق الكون وعلومه لا يمكن أن يخطئ في شيء خلق، وهذا يثبت أن اليهودية ليست الطريق إلى الله. أما المسيحية فهي تؤمن بثلاثة آلهة ولكنهم إله واحد حسب قولهم، وهذا أول خبط غير منطقي أصلا في العقيدة، ناهيك عن عدم وجود أصل للكتاب الخاص بالديانة في حياة إلههم ولا حتى بعد قرن من الزمان، ناهيك عن الأخطاء الفادحة التي لا يخلو سطر من كتابهم إلا إذا احتوى على خطأ، والله كما كنا سابقا لا يخطئ. إذا المسيحية ليست الطريق إلى الله الخالق. وابني على هذا كل ما تصل إليه يدك من بحث في الديانات بحثا عن الطريق الحق، ولا إشكال أن تبحث بكل صدق نية وتبني وتسأل وتطلب من الخالق أن يرشدك إلى الطريق الصواب، وأثناء بحثك سيتطرق إليك دين أو منهج من ضمن المناهج يسمى الإسلام، والذي يخبر بأنه الطريق الصحيح إلى الله. وهنا نقف أيضا، ما الحجة؟ ما الدليل؟ يرد بكل بساطة مثلا النبوءات التي تنبأ بها رسول هذا الدين وتحققت فعلا، والمعجزات التي حصلت معها وشهد عليها الناس، وأيضا الدليل الخالد والمعجزة الباقية والكتاب من الله تعالى يسمى القرآن الكريم. ودعونا بكل بساطة نتمحص فيه ونقرأه، سنجد أنه بلا خطأ واحد حتى، لا خطأ لغوي، لا خطأ علمي، لا خطأ من أي أنواع الخطأ، وتنبأ بالظواهر الكونية، وأيضا أخبر بعلوم لم تعرف إلا بعد أكثر من مئات القرون من الزمان بعد هذا الكتاب. كل هذا يجعلنا نقول إن هذا المنهج هو الطريق الصحيح إلى الله، إن هذا هو الطريق إلى الله، إن الإسلام هو دين الله الذي يجب على أهل الأرض اتباعه، إن الدين عند الله الإسلام. هذا ونسأل الله أن يجعله في ميزان حسناتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.